ومن الغرائب أن يخرج رئيس جامعة إسلامية كبرى في العالم الإسلامي ويقول النبي صلى الله عليه وسلم احتفل بمولده. ما شاء الله تبارك الله. أعطينا الدليل مولانا. قال أنه سئل عن صيام يوم الاثنين فقال ذاك يوم ولدت فيه. ما شاء الله تبارك. فقه جنكيز خان وليس فقه محمد بن عبد الله الهاشمي، لأن هؤلاء يضللون الناس. طيب كيف نرد عليه من هذا الحديث؟ من وجهين. وجه سهل، وجه حق نعم نقول لهم طيب صوموا كل اثنين. ما يصومون كل اثنين. أنا لي 31 سنة في أفريقيا، غالب شهر الربيع أكون في أفريقيا. أيام المولد هذه كلها أكل وشرب. يسوون كعكة المولد، رز المولد، عصير المولد، شراب المولد، يأكلون باسم المولد. تانا ما بين الشرق والمغرب. لكن نريد الفائدة الثانية من هذا الحديث. نعم. النبي عليه الصلاة والسلام احتفل بالعمل وبالصوم لا بالأكل. ما هو قلنا هذا. لماذا لا تحتفلون مثل ما احتفل النبي صلى الله عليه وسلم؟ هذه واحدة. الثانية نعم. فتح الله عليك، زادك الله حرصا. نقول أنتم بخلاء، أنتم قصرتم في الاحتفال بمولد. لماذا لا تقيمون مولدا كل يوم اثنين؟ ما يقيمون مولد، يقيمونه مرة في السنة. أسهل شيء أنك تأتي وتحتفل به ليلة في السنة وتكون من أبعد الناس عن سنته.